السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم المايونيز اللي ديال الدار، اقتصادي وفيه المقادير اللي كاينه عندنا في الدار، وكيجي صراحة رائع وكيجي زوين حسن من ديال الزنقة. ويلا على بركة الله ندوزو للطريقة والمقادير. كنحتاج في هذا المايونيز عندي جوج بيضات، واحد الفرماجه، شوية الملح، شوية الابزار، وكنحتاج واحد شوية الخل والزيت، الزيت العادي. المهم كناخذ هذاك البيض، انا ضروري خاصني تنديرو فشي جبانيه ولا فشي طبيسيل عادة نخدم به، نشوفو لا يكون خاسر ولا. المهم كنديرو في الماكينة ال Moulinex، وكندير معاه داك شوية البزار وشوية الملح. صراحة راه كيجي، وبغا ديرو فيه الزعتر كيجي فيه زوين. كندير قياس واحد المعيلقه ديال الخل، واحد شوية قياس معيلقه ولا جوج معيلقه ديال الزيت، وكنطحن مزيان هاد المكونات اللي درت، خلاها كتطحن مزيان مزيان. عاد من بعد كنحيد هذيك الغلاقه، هذيك ماشي الغلاقه كاملة ديال الماكينة، كنحيد هذيك الغلاقه الصغيرة هذه، وتنبدا ندير الزيت، كنخوي نقيطه بشوية بحال شي خايط دايز. كنبقى على هاد الطريقة والماكينه خدامه ما تنحبسهاش، كنبقى بحال هكا كنطحن. صراحة راه هاد المايونيز اللي كيجي رائع، كيهز قياس شي جوج كيسان ديال الزيت بحال هكاك. المهم انا كنبقى ندير بحال هكا على شكل خيط، هانتوما شفتوا بدا كيعقد، وكنلوح فرماجه وكنعاود نبقى حتى كيعقد ليا، تنحصل على القياس اللي بغيت. الا بغيتوه يكون جاري كتزيدوا شوية الخل، بغيتو يكون عاقد كتبقاو تزيدوا الزيت بحال هكا بشوي بشوي حتى يعقد. صراحة راه زوين، من احسن الانسان يصايبو في الدار، وكنحتاجوه بزاف ديال الحوايج، علاش ما نصايبوش في الدار؟ وواحد الكمية اللي صراحة كيعطينا اللي زوينة كثيرة. انا صراحة في رمضان كنستعملو بزاف وما عمري شريته. صافي هذا هو الشكل اللي بغيت، ها هو حصلت عليه. شتي كيفاش كيجي؟ صراحة كيجي زوين عاقد. وتنديرو في شي قريعه بحال هكا وتنبقى نخدم به. وصراحة انايا من بزاف ديال البنات اللي قالوا لي شاركي معانا، بغيت نشاركو معاكم ونتمنى يعجبكم وبغيتكم تجربوه. ولا لاق بكم ما تنسونيش بال like والضغط على الجرس و commentaire يكون زوين. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.